يا بعد ما نعيشه بالعراق، خلينا نمشي هنا ما تفيدنا بعد. خلينا نبقى هنا. وين نبغى هنا؟ ملينا ابويا، ملينا من العراق، لا يخافون، لا هاي متجمعين، لا يعرفون مرض، لا يعرفون. خلينا نمشي نشوف لنا دولة غير دولة. يا ابني امشي، والله مليت منك، امشي قدامي امشي. النوب هاي الناس سيطرة، شلون شي هذول ما يعبرونا، ذول العراقيين. يلا بابا يلا امشي امشي. يا بابا اريد ماي، عشطان. هسه وصلنا السيطرة ونشوفهم بك هذول يعطونا ماي. وقف وقف وقف، شو عندك انت؟ المن جاي هنا؟ انا كنت بالعراق واريد اطلع، اريد اخلص من العراق انا. ليش ايش عندك بالعراق؟ ما يخافون. انت شنو ما يخافون منك؟ انا كورونا. شنو؟ كورونا. وقف يمك لا تتحرك. السالفة. وقف، صيح القائد وجهي. سيارات سيدي سيدي كورونا جت هنا. كورونا؟ اي يم السيطرة، يم السيطرة وقفيته. كورونا. ايش فيها؟ في واحد لا سيدي. يا معود اوقف. سيدي. سيدي انا هم اخاف من كورونا. شنو السالفة؟ تروح شوفها. خلنا نروح نشوفها. نمشي شنو هذا والله نشوفه. سيدي هذا هاي. شنو هذا؟ شنو هاي؟ بيكم؟ شنو؟ شكو وين؟ خايفين وين من شنو هاي؟ انت شنو بابا؟ يعني كورونا. وهذا منو؟ هذا ابن كورونا. وش عندك جاي هنا؟ مليت من العراقيين لا يخاف. اروح اقعد مجمعات، لكن ما مات، نقول بدي هون، اريد اطلع اخلص منهم ما يخافون. انا وغاتي. انا دول هزيتها، الصين هزيتها. بعد امشي اطلع بعد لا اريدك ولا نشوفك هنا. ما تخافون. ولا انت مو مال عين وغاتي. توكل توكل والله. يلا بعد ما اريد اشوفك هنا، لا انت ولا امثالك. بابا دمشي دمشي دمشي، خلنا نغني بالدروب. يا مسافرين في الله ما ادري وين انتم تجون، لو ما تجون لا تعذبون قلب الحنون.